ها الو. كل سنة برمضان نقدم دراما اسوء للعراقيين، كل سنة انتاج زربة، يعني يعطيك انتاج زربة من هذا الزين. ظل العائلة العراقية لازم يشوف انتاج زربة، يعني ما يشوف مسلسل بخير، لا انا اسوي لك انتاج زربة. هم نفسيتهم من الممثلين، جيبهم من تخليهم منا، جيبهم منا تخليهم منا، جيبهم منا تخليهم منا. قدموا لنا فد شيء حلو ما يقدم. اياد راضي طلع لنا بعملين واثنيناتهن copy paste من زرق. اول حلقة مال محتوى خابط. يا قلبها، عيونها الحلوين الحلوين، ودي قلبها، ودي قلبها، قلبها لسعدين دودي. يا بعيني، اتصور من العام طلبوا الشاي لحد الان. قدموا لنا دراما خطير، دراما غصبا عليك تشوفها، دراما عبارة عن زربه مطيك. اول مشهد قد الاله حسين يلطع بوجهها تشيلكي، واياد راضي يقول سوي لي شاي، وبعدين يروح يسوي شاي. زين انا شو استفاديت؟ يعني هو كوميدي قدم لي اياه بمحتوى غير. علمكم يا مخرجين، علمكم. قدم لي اياه مشهد توعوي اتقبل اني، لا اسوي لي بطريقة كوميدية واياد راضي يعد لي الحركات مال زرق ورق ويعد لي الحركات مال عائلة سويتش. طلع للابن بالطين طايح، هم طلعوا عود الابن طايح بالتراب، ولا الابن كل شيء ما بي، يعني الملابس مالته انظف من مستقبلي. طين هو الطين، أنا لا أراه. كان يلعب بالتراب وبالطين. المشهد الثاني طلع لاياد راضي عود هو سناب. ما تدرين ايش بيه؟ ليش انت رايحة ويا صديقاتك تتغدون بالمطعم، ليش تاخذين 20 سناب؟ شات ويسولف وياها، يقول لها ليش تطقين صور؟ زين انت ليش تسولف لي ويا سوي لي اياهن كاركترات التطبيقات، سوي لي كاركترات التطبيقات ثلاثتين مثلا الواتساب والانستغرام وهذن الامور يسولفن. ليش تخلي يسولف ويا ال character؟ ليش تخلي يسولف ويا بشر؟ ليش يصور بيه؟ كان من منزل التطبيق اذا ما اصور؟ يعني المن منزل التطبيق اشطف بيه مثلا؟ يا اخي شنو التفاهة؟ شنو هاي يتعامل معاملة الارنب؟ شنو هاي التفاهة؟ شنو هالسخافات؟ يعامل المشاهد معاملة الارنب. ما احنا مو ارانب، احنا بال 2023. قدم لي كوميديا، ما اريد سكتشات، قدم لي فيلم قصير، قدم لي فيلم قصير يا ناس، قدموا لي فيلم قصير. ما تعرفون تكتبون يابا؟ والله العظيم انا مستعد اكتب لكم فيلم قصير القرآن الكريم واعطيكم اياه ببلاش. شنو الدراما السخيفة؟ شنو السكتشات التعبانة؟ يعني هسه اكو مشهد راح اطلع لكم اياه يعني. اليوم ليش؟ اليوم ما طبخ تمنك، هذا مو خوش تمن، ما ينطبخ. تمني هذا اللي هسه جبته شنو من تمن شمال، شنو مشكلته؟ روح شوف تمن ام حميد، ام حميد جايبه تمن من طبخه ينفش نفش، كل حبه بوحتها. حميد، ام حميد طايفة بكبرها خلتها كل بيت بوحده، تمن ما تخلي كل حبه بوحدها. هو هذا مو ممثل بشر عادي، هذا نكتة وسواها. والله العظيم وجاد الدور اكثر من اياد. اياد راضي يعني انت استاذ ودكتور، واياد راضي قدم لي دراما مال قبل 10 سنين. يعني هي الدراما العراقية صارت تجارية، حط لك فليسات بجيبه، طز طز بالمشاهدين، طز بالجمهور. يا جمهور يا صخام، ماكو جمهور عمي، ماكو جمهور. هو سوي تجاري وهاي هي. هو بعد تعودوا الشارع العراقي تعود دراما رخيصة. قبل رمضان ب 15 يوم تعال يلا صور صور 20 مسلسل 100,000 سكتش كلهم مكررات، يلا قبل 15 يوم يلا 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 كلها تجي تعال صور صور صور. هذا الممثل هنا جاي يصور بهذا الكادر، نجيب هذا الكادر وصوره. الله هاكم سكتشات، مو تريد انتاج، هاك سكتش اياد راضي، هاك اياد راضي يسوي لك هاي مال قديم مال 10 سنين. ما تضحك مشكلة دراما مال بيبيات، ما ضحكت، هاي ما دراما مال بيبيات مال زعاطيط. يلا اضحك اضحك، ارنب انت، ارنب انت، ارنب، يلا هاك.